كل سنة وانتم طيبين، رمضان كريم يتعاد عليكم بالخير يا رب، وتقضوه في أحسن حال. اللهم وفقنا لذكر الله وشكره وحسن عبادته. اللهم تقبل صيامنا. عندنا بقى في مصر لازم ولابد من أول يوم سحور يكون السحور التقليدي جدا، اللي هو جبنة بطماطم وفول ومعهم شوية خيار طبعا لازم، وطبعا شوية شيبسي، وكمان بيض بقى مقلي والزبادي وشوية جرجير كده. وطبعا العيش الرمضاني ده، العيش ده مخصوص بيتعمل في رمضان عندنا في مصر، مش العيش البلد العادي. وتعالوا بقى نشوف هنعمل ايه على الفطار النهاردة. هنعمل مكرونة بشاميل بطريقة سهلة جدا، وهنضاعف كمية اللحمة كمان المفرومة عشان أسعار اللحمة اللي بقت غالية جدا. الأول كده ضربت البصل، طبعا شوية البصل هنكتر شوية عن اللحمة المفرومة عشان نكتر الكمية بتاعة اللحمة. انا طبعا الكمية عندي بايظة، فخدت البصل ده حطيت عليه شوية مية وضربته بالهاند بلندر، واتضرب بصراحة اتطحن وبقى ناعم جدا. وسبته بقى شوية كده مع السمنة يتشوح علشان المية بتاعته تتبخر. وبعد كده هضيف 4 معالق لحمة كبار على كل كمية البصل دي، لحمة مفرومة، ودي اللي هي بتكون زيادة دسم او زيادة دهون. بتبقى فيه لحمة مفرومة حمرا خالص، وفي لحمة مفرومة بالدهون دي اللي انا بفضلها بصراحة عن التانية، وهي بتكون سعرها ارخص. وهبدأ بقى اشوح كده اللحمة والبصل. ما تقلقوش دلوقتي هي كلهم هيدوبوا، لان البصل زي ما قلت لكم شارب شوية مية زيادة، فتحسوا انه الكمية بتاعته اكبر، لكن هو اصلا لما يطلع بقى بخار المية كده والبصل يبدأ ينشف هتحسوا ان الكمية قلت. وهنا بقى هبدأ اضيف التوابل طبعا بتاعتي بعد ما بس اللون اللحمة يتشوح واللون اللحمة يريح خالص. مش عايزة اللون الاحمر بتاع اللحمة يبقى واضح. طبعا هي مجمدة فانا بحاول افكها كده. كده بقى ضفت ايه، ضفت كمون وفلفل اسود وقرفة، وضفت مكعب ماجي، وكمان ورقة أو ورقتين كده لوري. وهبدأ طبعا أشوح كمان البهارات دي مع اللحمة والبصل. التشويحة للبهارات دي بتظهر الطعم جدا، وبتخلي الريحة كده واضحة، وبتظهر طعم التوابل. لو انتي حاطة توابل عدد قليل بتظهره وتوضحه. تعالوا بقى نشوف اللي بعده. كده انا هحط مية سخنة مع اللحمة وهسيبها تغلي غلوتين على نار عالية. بعد كده هوطي النار واسيبها خالص على نار هادية خالص تكمل بقى التسوية بتاعتها. اللحمة المية لما بتضيفي عليها لحمة طبعا مية سخنة بتضاعف الكمية، وبتزود كده طراوة اللحمة، بتخلي اللحمة طرية. حتى لو اللحمة المفرومة معاكي صغيرة واستوت بسرعة برضو ضيفلها شوية مية. جبت بقى فصين حبهان وقسمتهم كده نصين كل فص وحطيتهم. وهنا ضفت رشة بابريكا، بس طبعا بخار المية معلش كان عامل شبورة كده على الكاميرا. وبعد كده قلبت كمان البابريكا بتدي طعم حلو جدا للحمة، وضفت شوية مية تانيين. هنا بقى انا بقول لكم المكرونة هنا انا بعملها بمعيار على حسب الصينية. يعني ايه، بحط كده المكرونة زي ما انتم شايفين، والمفروض توصل لنص الصينية عشان توصل لاخرها بعد التسوية وبعد اضافة المكونات كلها. كده نصها بعد التسوية هتوصل للاخر. دي الطريقة اللي انا دايما اوزن بيها المكرونة بتاعتي، سواء المكرونة بالصلصة او اي مكرونة، عشان ما تفوتش مني او تتبقى زيادة مكرونة مسلوقة ونهدر في المكرونة. يعني لو بعمل كمان مكرونة بصلصة وبعمل مثلا طبقين لي انا وولادي، بقيس برضو بنفس الطريقة الطبقين. طبعا كنت بغلي مية على النار فيها شوية ملح وشوية زيت، وحطيت المكرونة بعد ما غليت خالص ضفت المكرونة استوت وصفتها، وفي نفس الحلة بتاعت المكرونة ضفت كوباية لبن وكوباية مية، ومعاهم مكعب مرق، ومعاهم كمان رشة فلفل اسود، ومعاهم رشة ملح بسيطة خالص. وهقلب، وطبعا 4 معالق دقيق، كل ده على البارد. وهقلب المكونات دي كلها علشان خاطر اعمل بقى ايه، البشاميل.
البشاميل بقى ما يبقاش مكتل منك وتقيل، بتقلبي فيه كده على البارد. كل الحاجات دي بتتقلب كويس اوي مع بعض على البارد، وهي على النار هتبدأ تسخن وتبدأ طبعا يعني تبقى قوامها كريمي كده. ما تقلقيش، زي ما قلت لك كوبايه ميه على كوبايه لبن واربع معالق دقيق بس كده. لو حاسه ان هو محتاج شويه ميه ممكن تضيف شويه ميه لو تقل معاكي. انا هضيف هنا حوالي نص كوبايه ميه تانية او ربع كوبايه ميه لانه تقل معايا. وهقلب كده وطبعا لازم زي ما قلت لك القوام يبقى كريمي، ميبقاش تقيل قوي مكتل، وما يبقاش طبعا خفيف جدا. كده خلاص تمام استوى. اهم حاجه بس انا عماله اقلب كويس عشان اتاكد ان مكعب المرق الدجاج يعني بقى دايب. هنا بقى الصينيه بتاعت المكرونه انا بحب بصراحه احط فيها تحت سمنه. دي الطريقه التقليديه بتاعت اهالينا كده، مسحه سمنه تحت بتدي طعم جميل جدا للمكرونه. مش قادره اوصف لكم، احسن ما تحطوا بقى مسحه بشاميل والكلام ده كله. وطبعا هتضيف كده نص المكرونه الاول المسلوقه. المكرونه دي طبعا بعد ما اتسلقت انا غسلتها تحت الميه الساقعه عشان تنزل كل النشا بتاعها. وبعد كده احط كده معلقه موتزاريلا وهقلبها مع المكرونه دي. بتدي يا جماعه طعم جميل جدا للمكرونه، مش قادره اوصف لكم. المعلقه دي لما بتتقلب كده بتدي طعم جميل جدا. لا ما تقلبيش معاها بشاميل، البشاميل بيبقى تقيل لما بتقلب معاها. تديها كده تقليبي مع الموزاريلا. جربي الطريقه دي بتدي طعم جميل جدا. او تسيبيها كده من غير بشاميل ما تقلبيش معاها حاجه، بتبقى خفيفه ولايت احسن ما بتقعدي تقلبي بشاميل معاه والكلام ده كله. بعد كده هبدأ اضيف بقى اللحمة المفرومة بتاعتي. كانت استوت طبعا، انا بادئه بيها عشان تستوي براحتها وعشان تبقى دايبة خالص. يعني تكي عليها في السوا عشان تدوب معاكي خالص. واحدة واحدة كده بقى بوزع معلقة معلقة عشان اتأكد بس ان كل الجوانب بقى فيها كمية لحمة متساوية. حاولي اللحمة ما تخرجش بره او يعني على الصينية في الاطراف عشان خاطر ما تتحرقش وتبقى لونها اسود. حاولي تخليكي في الجوه وفي الاطراف كده، ما تدخليش لحمه. زي ما انا بحاول كده على قد ما اقدر بالمعلقه. ما وقعش لحمه من اللي هي من ناحيه البايركس من الجنب خالص عشان خاطر ما تديش لون. هنا انا لقيت واحده لاوري كده طبعا شلتها. انا كنت شلت باقي اللاوري اللي حطاهم، فكانت في واحده كده شلتها طبعا. وهضيف طبعا النص التاني من المكرونه، وبعد كده هضيف البشاميل، وبعد كده هضيف بقى رشة من الموتزاريلا عليها. هنا برضو بوزع البشاميل بالمعلقة زي ما انتوا شايفين عشان اضمن ان يكون في يعني كل الاماكن بشاميل ومتوزع بالتساوي. طبعا اي بشاميل واقع على البايركس من برا كده لازم يتمسح لانه هيتحرق وهيغلبك جدا في التنظيف. فانا هجيب منديل وهمسح كده البايركس. رشة الجبنة الموتزاريلا على الوش طبعا ممكن تستبدليها ان انتي تحطي بيضة مخفوقة مع شوية فلفل اسود وملح على الوش. وهنا بقى لفة الجلاش بتاعتنا هنستغلها ان احنا هنعمل طبقين، طبق هادئ وطبق حلو. اول طبق هيكون شبه السمبوسة كده. طبق الحادق هيكون شبه السمبوسة كده وبيدينا طعم كده شبه العجينة بتاعة الباف باستري، مقرمشة وبيبقى طري من جوه. كمان انا مش هقليها في الزيت، انا هعملها في الاير فراير فهتبقى مش شاربة زيت ولا اي حاجة. بصوا هنا بقى انا قسمتهم لفة الجلاش كلها لاربع وحدات. بوريكم كده انا هعملها سمبوسة، شايفين؟ بوريكم بتنيها ازاي. تعالوا بقى نعملها سمبوسة ونشوف. اول حاجة هعملها بالجبنة، وهاخد كده كل ورقتين او كل 3 وهلفهم. طبعا معايا هنا عجينة فيها مية ودقيق، بحاول اقفلها كده على قد ما اقدر. ومعايا كمان الحشوة التانية دي حشوة عبارة عن لحمة مفرومة وفلفل وطماطم ومضروبين كلهم في الكبة، ومعاهم توابل وطعمهم بيبقى جميل جدا. عايزة اقول لكم بقى ان اول مرة اجرب فكرة الجلاش السمبوسة ده. يعني كنت بشتري السمبوسة العادية واعملها، بس هي طلعت فكرة جميلة جدا ومقرمشة. وزي ما قلت لكم كمان
ان هي يعني فكرة عملية شوية. لو ما عندكيش سمبوسة تقومي جايبة الجلاش كده، ويطلع منك لفة الجلاش طبق حلو وطبق حادق، بيتحط كده بقى مع المكرونة البشاميل. وانتوا عارفين ما شاء الله الواحد في رمضان بيحب يعمل كذا طبق او كذا صنف، وفي نفس الوقت الواحد بيبقى مش قادر ياكل. يعني محدش هيقعد على السفرة ياكل كل الأصناف دي، ياكل يخلص كل الطبق. بس بنحب كده سفرة رمضان تبقى كريمة، ونزود فيها الأطباق. فهي اللفة هتعملي منها طبقين حلو وحادق، وتبقي زودتي برضو الأطباق، والدنيا ماشية معاكي زي الفل. هنا بقى يا حبايبي الحشوة براحتكم خالص في الداخلية دي. بص انا بعد 3 ورقات بس، هي لو كانت برقتين كانت هتبقى احلى برضو، لان طبعا انت بتطبقيها كذا تطبيقة فالورق بيعد معاكي. المهم هنا بقى بقفل كل واحدة وهكملهم كده. يعني هعمل بس مش كتير، هعمل حوالي 4 من الجبنة و3 من اللحمة. الاول سخنت الفراير حوالي 5 دقايق لوحدها كده من غير اي حاجة. بعد كده حطيتهم خدوا 25 دقيقة على 180 درجة، طبعا بدون زيت وبدون سمنة زي ما انتم شايفين. طلعت كريسبي جدا ومقرمشة. تعالوا بقى نشوف الطبق الحلو التاني. عبارة عن ان احنا هنلف الجلاش الكمية المتبقية معانا، وهنقطعه كده ترانشات، هيدينا زي السينابون كده، او هيبقى وردات جلاش. بتساوي بقى انت كده بعينك وبتقطعي بعد كده، وهتاخديهم بقى كده بعد ما قطعناهم بالسكينة ببساطة خالص، وهتلفيهم هتدخليهم تاني في صينية الكب كيك كده عشان يدونا شكل الوردات. على فكرة بيطلع شكلهم جميل جدا، ولو الكمية اكتر هيطلع شكلها احلى، لان انا الكمية عندي كانت الباقية من لفة الجلاش قليلة. بصوا بقى لو تملي بيها واحدة الكب كيك كده تبقى احلى طبعا. وتحاولي تفرغي يعني ما بينهم كده، عشان بعد كده هندي لكل واحدة معلقة سمنة صغيرة كده سايحة، عشان تورق معانا في الفرن وتقرمش. بصوا بقى كده طبعا حطيت على كل واحدة كده معلقة صغيرة من السمنة، وتأكدي كده طبعا ان هي بتترش. دخلتها الفرن اخدت لون. بصوا بقى شكلها طبعا في واحدتين كده كنا ابني بيلعب حطهم فمشيتها له. ده الطبق بقى بعد ما طلع انا زينته بسبرينكلز، لان انا مع يعني ولادي بيحبوا السبرينكلز ده، فحطيت منه. طبعا حطيت عليها شربات بعد ما طلعت من الفرن. بصوا بقى كانت مقرمشه وتحفه. هنا بقى هنعمل المشروب الرمضاني. عباره عندي ده بلح وعليه عصير برتقال، وانا سيحت قمر الدين مع ميه سخنه على النار، وبعد ما ساح كده واتاكدت انه سايح بوريكم بقى الشفشق وجميله. صبيت عليه على الحاجات دي، صبيته على البلح وقلبته وخلاص. وكانت هي دي وجبتنا اول يوم رمضان وفطرنا. كل سنه وانتم طيبين، يتعاد عليكم الايام بخير يا رب. اعملوا لي لايك يا جماعه، رمضان كريم، واعملوا تعليق حلو كده من ايديكم، فرحوا قلبي. ربنا يفرح قلوبكم يا رب في الايام المفترجه دي. وكل واحد نفسه في حاجه طبعا، ربنا يرزق كل مشتاق بما يشتاق. بص بقى الجلاش كان مقرمش جدا. ودي المكرونه بالبشاميل. وكان عندي بقى شويه كده بتنجان مخلل، وعملت شويه ملوخيه. وده العصير المشروب الرمضاني بتاعنا الخشاف، المشروب الرسمي. وجربوا تحطوا معاه عصير بودرة برتقان، بيديله طعم فظيع مع القمر الدين طبعا. وكل سنة طيبين، وربنا يحسن ما بين ايديكم.